Assalamu alaikum, مرحبا بكم في فيديو جديد من la série ديالنا ديال les fonctions de l'entreprise. Aujourd'hui, on fait la troisième vidéo ديال la fonction comptable et financière. On va commencer tout d'abord avec la fonction financière. Alors la fonction financière, غنشوفو الدور المالي ديال الشركة. La fonction commerciale هي القلب النابض ديال الشركة. علاش؟ حقاش كتليي toutes les autres fonctions de l'entreprise. دايرة بحال القلب بالنسبة للإنسان. كيلي جميع لي زورغان باش كيدخلهم الدم، يعني هو اللي كيخليهم يتحركوا. حتى هنا هاد لا فونكسيون فينونسيير كتليي جميع لي فونكسيون دو لونتربريز وكتدخلهم لي مويان فينونسيي نيسيسير بور لو فونكسيونمون ديالهم، يعني كتعطيهم الفلوس اللي غتمكنهم باش يتحركوا ويخدموا. كيف ما كتشوفوا هنايا في الشيما، لا فونكسيون فينونسيير ليي بيان سور مع لا فونكسيون برودكسيون كتعطيها الفلوس باش تقدر تنتج، كتليا مع لا فونكسيون ادمينستراتيف كتعطيها الفلوس باش تقدر تسير الامور ديال الشركه، ليا مع لا فونكسيون كوميرسيال كتعطيها الفلوس باش تقدر دير تو سكي ماركتين، تقدر دير لا بوبليسيتي، تقدر تسوق لو برودوي. فونكسيون فينانسيير كتعطي عاوتاني لي مويان فينونسيي. لا فونكسيون ريشيرش اي ديفلوبمون باش تبتكر لينا وتكون كرياتيف وتعطينا دي برودوي اللي جداد في السوق. Ou bien sûr, financer la fonction de ressources humaines, parce que recruter les profils, les talents, les مزيانين للشركة ديالنا ونخلصوهم نعطيهم الصالير ديالهم. فاش كنهضروا على فونكسيون فينونسيير بحال كاع لي فونكسيون عندها واحد لي ميسيون، عندها اوبجيكتيف وعندها دي زوبليغاسيون. لي ميسيون ديالها سي جيري لي ريسورس اي لي مويان فينونسي، يعني كتجيري لينا الموارد والمصاريف المالية. assurer la rentabilité de l'entreprise. هنايا كتمكن لينا الشركة انها تكون رونطابل، تكون عندها مردودية حقاش هي كتراقب المردودية. remplir les obligations légales et fiscales، bien sûr كتكلف tout ce qui est ضرائب وجبايات كتخلصهم. l'objectif c'est obtenir les meilleures conditions financières. وديما هاد لا فونكسيون كتحاول انه تجيب لينا الفلوس باقل ما يمكن ونصرفوهم في احسن حاجه ممكنه. réduire les frais administratifs de gestion، ونقصوا من المصاريف ديال التدبير والتسيير الاداري، سورتو فاش كنهضروا على المصاريف الماليه. respecter l'équilibre بالنسبه لي زوبليغاسيون، respecter l'équilibre entre rentabilité et liquidité. داكوغ، يعني كتحاول تخلي لينا واحد التوازن ما بين المردوديه والسيوله pour maîtriser le développement de l'entreprise. يعني باش l'entreprise تبقى غاديه كتطور. كيفاش تخلي لينا واحد ليكيليبر ما بين المردوديه والسيوله؟ هو انه الشركه خاص تكون عندها مردوديه، ولكن بيان سور تبقى محافظه على السيوله، حقاش السيوله كنحتاجوها باش نجيريو دي بوزوان بريسي في لونتربريز. يعني كنحتاجوه مع الخطرات باش نجيريو شي امور اللي ما يمكنش يتسناو، داكشي خاص ضروري تبقى عندنا السيوله، ضروري تبقى عندنا الفلوس ليكيد في لونتربريز. لي مويان دو فينانسمون، يعني غنشوفو لونتربريز منين تقدر تجيب الفلوس. داكوغ، عندنا اول حاجه لو كريدي فورنيسور. كيف ما كتكونوا شفتو في لا كونطابيليتي ا بليزيور ريبريز، كتلقى achat à crédit. فاش كنقولوا achat à crédit، c'est-à-dire que l'entreprise كتشري à crédit مع الفورنيسور. دونك فورنيسور بحال كيعطينا ان كريدي، كيتسمى لو كريدي فورنيسور. ثاني حاجه اللي هي ليسكونت. شنو هو هاد ليسكونت؟ escompter un effet de commerce. كناخذ واحد l'effet de commerce، مثلا lettre de change ou les billets à ordre, ou généralement c'est la lettre de change. La lettre de change est un moyen de paiement à échéance، يعني واحد وسيلة أداء لأجل. كيكون فيها مثلا، حنا دابا في لو موا 12 فيها مثلا لا فان ديال لو موا 3. دونك انا ممكن نتخلص في هذاك ليفي من عند لا بنك قبل هذيك لا دات. كنمشي لا بنك كنقول لهم اسكونتيو لي الله يخليكم هاد ليفي، بحال كيعطيوني كريدي على هذاك ليفي بما يوصل ليه الاجل ديالو. لا فاكتوراج. لا فاكتوراج هو لو فيت دو فوندر ليفي دو كوميرس، يعني هذيك لا ليتر دو شونج انا كنبيعها لا بنك، ماشي كنقول لا بنك سلفيني عليها حتى يوصل الاجل ديالها وعطيه ورد لك الفلوس، يعني فاش غيخلصني لو كليون ديالي وانا نرد لك فلوس. لا، لا فاكتوراج نورمالمون سي لا فونت دو ليفي دو كوميرس،
يعني لا بنك فاش كتشد من عندي لي في كوميرس مثلا في 10000 درهم وكتشري من عندي هي ب 8000 درهم، كيولي لي في كوميرس ديالها هي. دونك الا وقع شي مشكل راه لا بنك اللي كتحمل المسؤوليه هي و لو بروبريتير ديال لي في كوميرس، ماشي بحال ليسكونت. ليسكونت كمثال انا اللي كنتحمل المسؤوليه، اللي خديت كريدي من عند لا بنك الا ما خلصنيش لو كليون ديالي خصني نخلص لا بنك بعدا عاد نتفاهم مع الكليون ديالي. باغ كونطخ في لا فاكتوراج كتولي لا بنك منها الكليون ديالي، انا ما كنبقاش داخل في هادشي. لي فاسيليتي دو كيس، شنو هما هاد فاسيليتي دو كيس؟ فاسيليتي دو كيس هو واحد الكريدي اللي كتعطيه ليك لا بنك على واحد لا دوغي اللي كتكون جينيرالمون كورت دوغي، كتكون اون دوغي كي نو ديباس با اون اني. هاد لا فاسيليتي دو كيس هي لا بوسيبيليتي داكور d'octroyer un crédit le temps que l'entreprise le souhaite. مثلا l'entreprise عندها في الكونت ديالها 0 درهم، عندها والو، ولكن عندها فاسيليتي دو كيس ديال 5000 درهم، يعني ممكن ترجع بالناقص حتى ل 5000 درهم، يعني ممكن تهز الفلوس في حدود 5000 درهم. هذه كتسمى فاسيليتي دو كيس وكتكون معطيه لونتربريز على اون دوغي ديال اون اني. لو ديكوفير بانكير، هاد لو ديكوفير بانكير هذا كتعطيه لا بنك، هو داير بحال فاسيليتي دو كيس، الفرق بيناتهم بسيط بزاف. هو فاش لا بنك كتعطي واحد القدر د الفلوس لونتربريز، ولكن غير لواحد المده اللي قل من عام، جينيرالمون شهر 15 يوم ماكسيموم 3 شهور. وهاد ديكوفير سي بور ريبوندر ان بوزوان سبيسيفيك، يعني فاش لونتربريز كتكون محتاجه واحد شويه الفلوس باش تقضي واحد الغرض اللي هو صغيور في واحد المده اللي هي صغيوره، كتعطيها لا بنك ان ديكوفير. نعطيكم مثال، عندنا واحد لونتربريز ديال الكلاص كتبيع الكلاص، ووصل قرب الصيف وبغات تشري، بغات دير لابروفيزيونمون، يعني بغات تشري بزاف ديال الكلاص وديرو في ستوك عاد تبدا تبيع. ولونتربريز فاش كتبيع كدير مع لي كليون ديالها بايمون افان دو موا، يعني يخلصوها في الاخر الشهر، يعني كتعطيهم بحال كريدي فورنيسور ديال شهر. كتمشي هاد لونتربريز عند لا بنك كتقول لهم الله يخليكم انا بغيت كريدي دو ديكوفير، راه عندي واحد لا سيزوناليتي راني كنبيع الكلاص ودابا غنحتاج شويه السلعه بزيد، بغيت مثلا واحد 10 المليون مده ديال شهرين وكنرجع لكم كامله دقه واحده. هذا هو لو ديكوفير. Maintenant, غنشوفو la fonction comptable. La fonction comptable, نقدروا نسموها c'est une sous-fonction de la fonction financière. واللي ميسيون ديالها عندها évaluer le patrimoine، يعني تقيم لينا الممتلكات ديال الشركة. connaître le résultat d'un exercice، تحسب لينا وتعرف لينا les résultats ديال l'exercice ديالنا، كيف ما شفتو في la comptabilité، résultat net في البيلون، résultat net في CPC، الدور ديال la comptabilité. produire des états financiers، يعني يعطيونا les états de synthèse، كيف ما شفتو les 5 états de synthèse، bilan, CPC, journal, balance, grand livre. Constituer un moyen de preuve. La comptabilité, كيف ما غتكونوا شفتوا في le module، خصنا نحتفظوا بلي documents comptables au sein de l'entreprise واحد لا durée اللي ما خاصهاش تكون قل من 10 سنين. علاش؟ حقاش la comptabilité، les documents comptables sont des documents justificatifs. Et dernièrement, on va voir les données utiles pour la comptabilité. غنشوفوا شنو هما المعلومات اللي مهمة بالنسبة لا كونتابيليتي واللي كتقدر لا كونتابيليتي تعطينا منهم حتى هي معلومات اللي مهمين بالنسبة للشركة. Alors en interne de l'entreprise عندنا le taux horaire, l'heure de travail, salaire, niveau de stock. يعني هادو معلومات اللي كيكونوا وسط لونتربريز وكنحتاجوهم في لا كونتابيليتي. الوغ طو اورير، اور دو ترافاي، سالير اورير، هادو كينفعونا باش نقدروا نحسبوا لو سالير، لا ريمونيراسيون دي بيرسونيل. نيفو دي ستوك، هادشي مهم باش نقدروا نديرو لي زانفونتير وباش نقدروا نديرو ليفالواسيون دو ستوك، باش نقدروا نديرو اوسي حتى نديرو لو ستوك في البيلون، يعني نديرو لو بوست ستوك في لو بيلون ديالنا. En externe, bien évidemment, quand les factures, les chèques, les LCN, lettres de change normalisées, les avis d'impôt, etc. Ce sont des documents qui se trouvent à l'extérieur de l'entreprise ou qui ont des documents comptables. Alors, les documents comptables, c'est les tableaux de bord. Alors, les tableaux de bord, qui les tableaux de bord, ce sont des tableaux statistiques qui permettent de suivre une activité de l'entreprise. On peut le voir dans quel domaine.
calcul des coûts, كيف ما غتشوفوا في مثلا coût ديال la rémunération, كيف ما نشوفوا coût de production, coût de revient, le coût d'achat, les comptes annuels, balance, grand livre, les bulletins de paie, يعني البولتان دو بي الخلاص ديال الموظفين, compte de résultats, alors les comptes de résultats اللي كنديروهم في الفان d'année, bilan, CPC, journal, grand livre, etc. هادو كلهم des documents comptables اللي كنخرجوهم ومكلف بهم la comptabilité à travers des informations اللي نقدروا نلقاهم soit en interne de l'entreprise ou bien à l'extérieur de l'entreprise. Alors on est arrivé à la fin de notre vidéo. Je vous remercie infiniment de votre engagement. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poster en commentaire. Merci beaucoup. Au revoir. À la séance prochaine.